انتهى يومنا البحري. ذهبت أنت، وظلت رغوة البحر تزحف على جسدي. ظلت الشمس جرحا من الياقوت على جبيني. حاولت أن أستعيدك واستعيد البحر. نجحت في استرداد البحر ولم أنجح في استردادك، فما يأخذه البحر لا يرده. حاولت أن أركب يومنا البحري تركيبا ذهنيا، وألصق عشرات التفاصيل الصغيرة ببعضها كقطع الفسيفساء. تذكرت كل شيء. قبعتك البيضاء ونظارة الشمس وكتابك الفرنسي المطمور بالرمل، حتى النملة الخضراء التي كانت تتسلق على ركبتك الشمعية لم أنساها، حتى قطرات العرق التي كانت تتزحلق كحبات اللؤلؤ على رقبتك لم أنساها، حتى قدمك الحافية التي كانت تتقلب على الرمل كعصفورة عطشاء لم أنساها. انتهى يومنا البحري. لا زال ثوب استحمامك البرتقالي مشتعلا كشجرة الكرز في مخيلتي. لا زال الماء المتساقط من شعرك يبلل دفاتري. كل سطر أكتبه يغرق في الماء، كل قصيدة أكتبها تغرق في الماء، كل جبل أصعد إليه يحاصره الماء. فاحملي بحرك يا سيدتي وانصرفي، واتركي الشمس تشرق ثانية على جسدي. انتهى يومنا البحري، وكتب البحر في دفتر مذكرته: كانا رجلا وامرأة، وكنت بحرا حقيقيا.